اهلا فيكم بحلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. اليوم حلقه جديده، مش انبوكسينج لبرودكت، اليوم انبوكسينج لابليكيشنز. من وقت لوقت بدي اعرض عليكم حلقات وين بعرفكم على ابليكيشنز حلوين كتير كتير بيفيدوا، وعلى كل حال يكون انا برايي يعني ضروري واحد يكون معه اياهم على تليفونه. بقى مثل العاده، اول شيء ما تنسوا اذا بعد مش عاملين سبسكرايب بليز اعملوا سبسكرايب هون، وحاولنا على الفيسبوك انستغرام تويتر تيك توك. كل مرة حلقات الابليكيشنز حنقي يكونوا 5 ابليكيشنز عنده زيت الاستخدام، زيت الثيم. بالحلقة اليوم حعرفكم على 5 تطبيقات خاصهم بالتصوير وبالافلام، اما بالاديتينج، اما بالافكتس المهضومين. بركي في كم وحدة منهم تعرفون، بركي في كم وحدة ما بتعرفون. على كل حال هن 5 انا بستعملهم دايما. بقى حبيت بلش اعرفكم على اول تطبيق، اول ابلكيشن بدي اعرفكم عليها اسمها ريفيس. ريفيس ابلكيشن بتخلينا نعمل اديتنج لمقاطع فيديوهات، يعني لا بالاحرى كل يوم بيعرضوا علينا مقاطع فيديوهات، مقاطع افلام معروفه، وبتخلينا نحط وجهنا اما وجه حدا تاني محل البطل بهالمقطع الصغير. ريفيس بس لكم اليوم النمبر 1 اب ان فيديو بالاب ستور، يعني كثير مشهوره كثير ماشيه. وعنا مش بس افلام، عنا يعني هون بنشوف انه اليوم عارضين علينا نحط حالنا محل جون ويك، محل سيلينا جوميز، محل شادويك بوزمان الاكتور تبع بلاك بانثر اللي توفى مش من زمان الله يرحمه، بس انه حاطين الميموري اوف شادويك بوزمان، ايرون مان، وكذا شغله. كل يوم بيزيدوا، كل يوم بيغيرون، بقى اتس فيري انتراكتيف. وكمان عندنا كذا نوع جيفس وين من التي في شوز اللي بنحبهم، اما من شو ما كان، وين فينا كمان نغير هون جيم اوف ثرونز، دبليو اي، وين بيخلونا نغير وجهنا محل وجه هالشخص بالجيف اللي بيكون، وفينا نسيفه وفينا نبعته لاصحاب ونضحك. خلينا نعمل تيست. اكيد في عندها سيرش فيتشر الابلكيشن تنفتش على جيفتس، فينا نعمل لهم سيفنج. خليني اعمل تيست على الجون ويك. انا هون اخذ صورة مني، بقى بكبوس وبيعمل ريفيسينج ومنشوف شو بيطلع معنا. هلا عم بيعمل الريفيس، بقى عم بيستعمل الاي اي ارتفيشال انتليجنس تيحط وجه محل وجه كيانو ريفز بجون ويك. هو وعم بيعمل، خليني بس لكم انه الابلكيشن تشتغل على ايفون وعلى اندرويد، بقى على تو اوبريتنج سيستمز، ما في اي مشكله. مين ما كان في يعمل له داونلود من الاب ستور اما من البلاي ستور تبعكم. لكن خلص الريفيسينج، خليني نشوفه مع الصوت، وبيعطينا اوبشنز نعمله سيف على الصور. فهلا حسيفه على الصور وبيخلينا نعمل شيرنج له، يعني عن جد كثير مهضوم. خليني اقطع على ثاني ابلكيشن. تاني ابلكيشن بدي احكيكم عنها اليوم هي اف اكس جورو. اف اكس جورو بتخلينا نصور مثل افلام صغار ونقدر نزيد عليهم سبيشال افكتس بطريقه عن جد خوات. الابلكيشن تستعمل شيء اسمه موشن ماتش تكنولوجي، اللي هو بيخلينا نزيد افكتس على شو ما كان الفيلم اللي عم نصوره. هلا فبعمل لكم تيست. الابلكيشن افيلبل على ايفون واندرويد كمان، وعن جد فيها تطلع مثل افلام، يعني عن جد مثل مجوهرات صغيره من افلام. حاعمل لكم تيست هلا على السريع. فوت عليها ستارت وحنقي شيء بيلبق على جوات الاستوديو. هون بنشوف انه وقتها بنفوت على الابلكيشن بنشوف عندنا اول افكتس، كاتيجوريز، باكس، داونلودز، ريستور بيرتشيس. وقتها بننزل الابلكيشن في كذا افكت بيجوا معه ببلاش، وبعدين واحد في يشتري بسعر رخيص كتير افكتس جديد. خليني اروح على كاتيجوريز واستعمل هونتد تيبل. كيف تمشي الابلكيشن؟ هون بيقول لنا دغري انه عندنا فيلم 17 ثانيه. وقتها حاكبو ستارت، حيفتح لي الكاميرا ورح يحط لي مثل اوفرلاي وين بدي صور. وخليني فرجيكم دغري تتفهموا تشوفوا كيف بيعمل الافكت. بقى هون بحطه على الطاوله، وخلينا نحطه هون هيك، وبكبس ريكورد.
بقى هلا عم بيعمل ريكورد، probably بتسمعوا صوتي فوق الريكوردينج، بس عم بيعمل الافكت تبعه 17 ثانية هيدا الوقت تبع هيدا الافكت اللي بيضاين. هلا خلص بكبس انه فينيش. اوبشنات كمان زيادة عنا اياها، بيطلب منا الافكت اكيورسي، فيديو فلترز، فينا نزيد كذا فلتر، بلوك باستر، ساي فاي، نايت فيجن، يعني في كتير واحد تيكون تطلع الكرياتيفيتي تبعه. خليني احط بلوك باستر. بوستد افكت اند باك جراوند ساوند افكتس، فينا ننقي شو بدنا ساوند افكتس، واذا بدنا اند كريدتس اما لا. بحط له اوكي. بقى هون حيعمل لي داونلودينج فلترز. هلا عم بيعمل بروسيسنج للفيديو تبعنا، بنشوف بروسيسنج سريع كتير وخلص الفيديو. لكن خلينا نعمل له بلاي، وهلا بتكونوا عم بتشوفوه على الشاشة الكبيرة. اذا بحط الصوت فوق الريكوردينج، بس عم بيعمل عن جد اخوات، يعني عن جد اخوات. خليني ارجع فرجيكم افكت تاني على السريع. بقى حاعمل هيدا تيست صغير تاني، حنجرب هيك تنشوف. نعملها هالمرة قدام مصطفى اللي عم بيصورني، وبنحط له اوكي. بنشوف بيعمل بروسيسنج. وهون ايش والله فرجيكم اياها. عم بيصورني بقى هيدي 12 ثانية الافكت. بنخليه هيك 12 5 4 3 2 1. يعني مثل ما شفتوا كتير مهضومة. بقى هيدي الافكس جورو، عن جد بنصحكم فيها. وخلينا اقطع على ثالث ابلكيشن تبع اليوم. ثالث ابلكيشن بدي احكيكم عنها اليوم، هيدي بركي سامعين عنها، اسمها فيس اب. فيس اب ابلكيشن بتخلينا نعمل افكتس كتير حلوين على صورتنا، اما صورة حدا يعني، بس افكتس عن جد فظيعين، مثل ما بتكبر بالعمر، بتغير لون الشعرات، بتغير اللحية، واحد بيكون مش عم بيضحك يعني شيء مش معقول شو اخوات. خليني اعمل لكم ديمونستريشن عنها على السريع. اكيد موجودة على ايفون واندرويد بقى، اند وفري تو داونلود بقى لكل الناس. خليني اخذ صورة هلا. بنشيل هيدي وبناخذ صورة. اخذنا صورة بقى دغري حنقول له يوز. عم بيعمل بروسيسنج للصورة. هو عم بيعمل بروسيسنج. بس لكم انه فيس اب قديمه، صار لها سنتين. من سنتين كان اخذت جائزه بيست اب ب 2018. بقى يعني عن جد اب حزينه، وبيضلوا يطوروها، بيضلوا يزيدوا افكتس جداد و100 الف شغله. يعني هلا بتشوفوا التست شيء مش معقول شو اخوات. عملت بروسيسنج الصوره. بقى هلا خلينا نفرجيكم كم افكتس، انه ايجينج افكتس. هلا صرت ختيار افكت بيصغر. خليني فرجيكم كم افكت زيادة. مش معقول. وهيدا اخوات. واكيد فينا نسيف الصورة ونبعتها نضحك مع الاصحاب مع شو ما كان. يعني عن جد فيس اب كتير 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 قوية، كتير اخوات. لازم برأيي كل الناس يكون عندهم اياها على التليفون. وخليني هلا اقطع على رابع اب اللي بدي احكيكم عنه اليوم. رابع اب اللي بدي احكيكم عنه اليوم بيك جوينتر. هو يعني افيلبل كمان على الايفون وعلى اندرويد، وواحد من اقوى فوتو اديتورز، لانه دائما ايام بحب نعمل مونتاجات. وانا عن جد واحد بيقول مونتاجات هيني مش هيني، بس انا عن جد بستعملها كل يوم تقدر اعمل مونتاجات. هيني كتير وقت بنفتحها بنشوف انه عنا بيعطونا لحالهم كذا اوبشنز، وحسب اذا بدنا نرجلج صورتين 3 4 5 سوا. هون خليني اعمل تيست، اخذ صورتين دغري بنروح بيقلنا خلينا ننقي صورتين. حنقي صورة من اريبي انبوكسينج، وحنقي صورة من ابيزود قبل بوقت. بنفوت عليه، وقت فتنا بيحطهم سوا. ما في اهين من هيك. هلا بنجي فينا نلعب بالاوتر مارجن، بالانر مارجن، نصغرها نكبرها. فينا نلعب بالاسبكت ريشيو تبعها. فينا نصغر الصورة، فينا نزيح. هيدي هون عملناها هيك. 3 اختراعات ليكو كيف بربع ثانية عملناها هيك. عملنا مونتاج. نجي لهون فينا نغير، لكن قلنا الاسبكت ريشيو. فينا نحط الباك جراوند، نظبط الباك جراوند بكلر اللي بدنا اياها.
فينا كمان نزيد ايموتيكونز، اما شو ما كان خلينا نحط وحدة واو، فينا نهزها منحطها وين ما بدنا بالصورة، بنحط له اوكي يعني عن جد. وفينا نغير اذا بدنا نكتب شي عليه، نكتب عربية unboxing، وفينا نكبر هيدا الخط ونحط له لون. يعني في 100,000 شغلة فينا نعملها، وبنحطها هون هيك، وبنجي دغري بنسيف الصورة، وبربع ثانية بيكون صارت الصورة بالتليفون ريدي ينعمل لها شيرينج. ما في أهين من هيك. هيدي شفتوا عم فرجيها لمصطفى، عن جد هيدي عملناها بربع ثانية. شفتوا بأي سرعة عملناها. يعني واحد مع الايماجينيشن تبعه في يعمل مليار شغلة، وبركي هلا عم ببرموا كم صورة عاملينهم قبل. على كل حال هيدي كانت رابع ابلكيشن، وخلينا نقطع هلا على خامس واخر ابلكيشن بدي احكيكم عنها اليوم. خامس ابلكيشن واخر ابلكيشن بدي احكيكم عنها اليوم اسمها اني داونلودر. كنت مره عم بتعذب بدي اعمل سيف لانستغرام ستوري، اما لانستغرام مثل فيلم، اما على اي جي تي في، وما كنت عم بعرف كيف بدي سيفها. اعمل سكرين ريكورد ما بتطلع حلوه، ما بتطلع مهضومه. لقيت هيدي الابلكيشن اسمها اني داونلودر. اني داونلودر ابلكيشن كمان موجوده على الايفون وعلى الاندرويد، وهين كتير استعمالها بتخلينا نسيف على تليفوننا اي فيديو، اي لينك جاي من اي ابلكيشن من الانترنت. يعني فيسبوك فيديوز، يوتيوب، انستغرام. انا بستعملها اكتر شيء للانستغرام. هيني كتير. بنروح على انستغرام، بنعمل كوبي لللينك، بنجي على الابلكيشن هون، بنحط له بيست فروم كليب بورد، داونلود، ودغري بيتسيب الفيديو على التليفون وبالجاليري تبعنا، حتى اذا اي جي تي في، اما حتى اذا فيديو صغيره. وذات الشيء لفيسبوك، تويتر، يوتيوب، وين ما عندكم لينك فيه فيديو، اني داونلودر حيروح يسحب هالفيديو ويسيبها دغري على التليفون وبعدين فينا نبعتها على واتساب، نعمل لها شيرينج، اما نرجع نعمل لها بوست. يعني عن جد كتكميلة لحلقة الفوتوز والفيديوز. اكيد في كتير بروجرامات ما رح نحكي عنهم كلهم، بس اني داونلودر عن جد كتير بينعاز. انا بستعمله وبعوزه كل يوم. ان شاء الله عجبتكم. هاي اول حلقه عن ابلكيشنز. حنجرب من وقت لوقت نعرض لكم حلقات هيك وين بعرفكم على 5 ابلكيشنز بذات الثيم. على كل حال مثل العاده ححط لكم لينكات للاندرويد وللايفون بالفيديو ديسكريبشن وين فيكم تكبسوا وتنزلوا هالابلكيشنز. ميرسي كتير لانه حضرتوا ارابي انبوكسينج. بليز سبسكرايب هون ما بعرف وين في شي مطرح في شي لينك، كبسوا عليه، اعملوا سبسكرايب، اعملوا شير، اعملوا لايك، وخبروا اصحابكم. وبشوفكم مرة الجاي بحلقة جديدة من ارابي انبوكسينج.